وكتبوا برك تيتوشا. كملت هذا واش كان عندي. هاد البلاصة ديما مخليتها خياتي نخمل. شوفوا خياتي غادي. صباح الخير ولا مساء الخير عليكم، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ليكم وحشة كبيرة كبيرة كبيرة، والله غير توحشتكم. واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، والديكم ان شاء الله يكونوا كامل بالصحة تاعهم، واللي مرضى ربي يشافيهم، واللي ماتوا ربي يرحمهم يا رب العالمين. شوفوا نهار اليوم خواتاتي كان واحد البرد كارثة، زعما داك البرد ما تقدريش تنوضي ديري اي حاجة، وكان عندي الكوزينة كل حاجة مرونة، يعني كل حاجة ماشي في بلاصتها. السما بانت ليا نوض يا ما نوضش. واحد البرد راه اليوم والله غير سكتوبه. كيما تعرفوا اختكم ما عندها لا صوفاج لا والو، fourneau كيما كان يقولوا له fourneau، كان يقولوا له chauffage، parce que كون نقول لكم بدلي fourneau تقولوا لي العبابسه ما يقولوش fourneau، حنا نقولوا صوفاج. السما خيتكم راكم تعرفوا كي يكون البرد. هيا حكمت هذاك ال peignoir اللي ديتو في جهازي، والله غير هذاك رحمه يا خياتي. اللي راهي تجهز وتقول ما كان له ندير ال peignoir، تقول لك تيتوشا اشري بالسيف عليك. surtout مع جوية مارس وكاع يديروا لهم ال solde يكونوا شوية ناقصين في السومه. كيما انا ال peignoir تاعي شيتو به بالبيجاما. ونزيدكم حاجة، البيجاما عريضة شتو عريضة parce que ما صبتوش خياتي. مع خياتي كان باغي يدخل للصيف، وذاك الصيف كنت راح ناوية ان شاء الله كشغل ندير فيه العرس، ثم قلت اذا ما شريتوش قعدت سما البيجاما عريضة مخليتها كان نلبسها ندي فيها راحتي. و même ال peignoir واسع هايل ودافي خياتي، كنت خلصته في ذاك الوقت 450 في ذاك الوقت. هاي يا اختي درك والله ما على بالي شحال راه يدير. كيما شفتوا الماعين بعد ما خليتهم قطروا باتوا وريحوا وظلوا وتعشاو. رحت حتى الغدوه من ذاك كيما شفتوا قلت لكم درت peignoir ي، رحت سيقت هذيك تحت ال potager وستفت الماعين. déjà الفيديو راح فاتني خياتي. وروحت هنايا نخمل هذه الخزنة اللي كانت كارثة كبرى، خطراش نخملها نردها هكا يا ذاك التخمال ما يشدش معايا حتى 4 ايام. بعديها كي نفتحها نلقاها مكرونه، خاطرش كي ما نكونوش قادين هيا تلقينا غير نكرونو وخلاص. هذه هي خياتي الموضوع تاع نهار اليوم اللي جاني من عند متتبعه. صبروا قبل ما ننسى نحطها لكم هنايا باش نقروها مع بعض دقيقة. تشوف هذه المتتبعه الوفيه خلت لي commentaire، قالت لي اختي بغيت تنصحيني، تزوجت في الريف وكرهت النهار اللي ولدت فيه، دوك راه عندي ولد وما لقيتش الحل العمري، اعطيني رايك وقولي les abonnés تاوعك يعطوني ينصحوني كيما نقولوا في وجه الله. شوفي الحاجة الاولى اللي نقولها لك اختي العزيزة، انعلي الشيطان، انعلي، parce que هذه ماهوش لعب، ماشي هذا زواج يعني عشرة، ماهوش لعب. والخطره الاولى انتي تخمي وتطلعي وتعرفي روحك اذا عشتي في المدينة تعرفي روحك تقدري تصبري للريف ولا لا. لا كيما شغل هي يحسن عونك من ناحية الريف، بالك تقولي ما كانش كيما نقولوا polyclinique، واحد يمرض ولا ولدي يمرض ولا انا نمرض ما نصيبش وين نروح. مثال نحتاج حوايج نبغي نروح لل supérette ما نصيبش، مثال الضيق بيا نبغي نهود كيما نقولوا لل village، شغل ال village ولا للبلاد كل واحد وكيفاه، كي شغل الدايرة يقولوا ال village والولاية يقولوا البلاد، زعما ما نلقاش وين نروح. سما كيما الريف كيما نعرفو ما فيه والو. اختي عمرك ما تكرهي علاه. شوفي هي صح هذو الحوايج كيما نقولوا تقنطي فيهم بصح دوك الله غالب، دوك راه عندك ولد ما تقدريش تيتمي ولدك على خاطر ما قدرتيش تعيشي في كيما نقولوا في الريف. تخليها في حسابك طلاق، طلاق ربي ينجينا منه وينجيكم كامل. شوفوا ماهيش حاجة سهلة اللي تطلق، صح اللي تكون التوشات باش تروح تفركت هي وراجلها. مثلا نعطيك غير حاجة دوك نسقسيك وانتيا ردي عليا. دوك اذا كان راجلك مليح لا تحوسي للمدينة ولا تحوسي للبلاد، وين شوفي اذا كان عندك راجلك مليح تحاربي معاه وين ما تروحي، تحاربي معاه سوا في الريف سوا في المدينة سوا في القرية سوا وين رحتي تحاربي انت وياه. كيفاه ماك شغل تكونوا ديما مع بعض. كيما قال لك ناس بكري كي يكون عندك الساس صحيح، يعني دير الضالة عليه، ركز ودير الضالة شحال من ضالة. لكن ما عندكش الساس صحيح، باينة ديك الضالة اللي درتيها غادي طيح. اذا كان عندك راجلك مليح وبانين عايله كيما نقولوا شغل على حب، يحترمك وانتيا تحترميه، ما تقدريش تيتمي ولدك اصلا. كون ما عندكش حتى الاولاد ما تقدريش تروحي تفركتي دارك، على خاطر السبه كيما نقولوا المراة وين ما راحت تعيش، المراة صاريلها كيما الفوله وين ما راحت تنبت كيما يقولوا ولا. والله يا خياتي شوفي انا نقول لك الحاجة الاولى، انا لي بليس مثال انايا خلاص ماما، خلاص ماما. مثال انا وين راني متزوجة، وين راح نسكن، راح نستقر، ماشي بلاصة كيما نقولوا، ماشي كيما راني نسكن انا، كيما نقولوا ماشي كيما انا نسكن في ولاية منتدبه، كيما انا وين راني رايحة راح نسكن كيما نقولوا، بلاصة ما فيها والو، تقدري تقولي كيما الريف تقريبا، تقولي كيما الريف، فهمتي؟ بصح انا عمري ما نشوف في روحي شنو نبغي، انا نتبع راجلي، parce que انا راجلي ديما واقف معايا وديما لاقياته، ديما مساندني، ديما مشجعني، ديما كيما نقول انا نتبع راجلي، ما نقولوش ما نعيشش انا تما، لا لا الحمد لله يا ربي عندنا سكينة تما، الحمد لله يا ربي. المهم تكون عندك وين تركزي، المهم عندك وين كيما نقولوا تغطي راسك. والله ماني نكذب عليك اختي، انا واحدة من الناس وكيما نقولوا ساكنة كيما قلت لك في ولاية منتدبه، راني موالفه كيما قال لك وين نخرج نصيب كلش قدامي. هنا ثاني عين الصفراء الله يبارك راهي كبيرة، كانت باغي تجي ولاية شهولا قال لك النعامه وعين الصفراء دابزو، كي دابزت عين الصفراء والنعامه داروا النعامه غلبت جات ولاية. ما هنا ثاني عين الصفراء كبيرة، بصح وين راح نستقر يعني، وين راح نكمل حياتي كيما نقولوا حتى ربي سبحانه يدي امانته. والله كيما تقدري تقولي كيما ريف دوار حاجة كيما هاك، ما كانش كيما نقولوا الحوايج اللي راهم في بالك ما كانش تما، بصح الحمد لله راضية بالشي اللي كتب لي ربي سبحانه. انا نتبع راجلي وين ما يروح، ونتبع كي قالك بابات ولادي، parce que انا ما نقدرش نخلي، ما نقدرش نخير شغل دي البلاصة ما عجبتنيش، نخير انا شي يعجبني ونخلي ولادي هكا يتيتمو. ديري في حسابك داركم ما تدومش، الوالدين ما يدوموش، يروح لك لب خلاص، يروح لك لب خلاص، مع ما راح تعيشي. انا خيتك حد هاي اذا كان عندك خياتك واللي يقول لك ها او حنايا نبيعو دي السكنة وندو الورث، وين راح تروحي بولدك؟ صح سيدي نقولوا عطاوك سكنه، سمحوا لي خياتي، نقولوا باللي عطاوك سكنه، وين راها المعيشة؟ دي يديروا لك 700 في الشهر، شي تعيشك 700. انا الحاجة اللي ننصحك بيها كاخت، كيما شغل سقسيتيني وكبرتي بيا وجيتي تسقسيني، شوفي اسكتي، قبضي دارك وشدي في راجلك وشدي في ولدك وسكتي. اما بغيتي الحوايج كاين supérette، خرجي من السمانه روحي اقضي حوايج سمانه ولا سيمانتين على حسب انت المقدور تاعك، على حسب المصروف اللي تقضي في سيمانتين. مثال عرفتي روحك باللي اشري الحوايج كيما نقولوا تاع المرض لا قدر الله، ديما يكون عندك دواء الراس، ديما يكون عندك دواء الحمى، ديما يكون عندك دواء la grippe، هادو الحوايج كيما نقولوا اللي تقدري تكالمي روحك منا للصباح اذا كتب ربي سبحانه. هذه هي نصيحة من عندي اختي. اما وين المراة وين ما راحت تعيش، هذه هي اختي، وربي يهنيك ونعلي الشيطانه، وما تنسيش تستغفري وتصلي، كل ما تصلي تستغفري. هذه هي كيما شفت هنا راني مربعه خياتي، شرايكم؟ ولا غير راني مربعه الله الله. كيما شفتوا خياتي خملت نقيت هذاك ال frigidaire parce que راني رايحة، ما كنتش ناوية رايحة، mais كتب ربي هذو الايامات ان شاء الله راني مسافرة، ان شاء الله نوصل بخير وعلى خير. هيا اصلا القضيان ما كانش عندي، ما خصني واحد القضيان قلت ما نشريش خلي حتى نجي. كيما شفتوا نقيت الفريجيدير باش هذيك شغل ديك الريحة وكاع كيما نقولوا ما تقعدش en cas حاجة تفسد ولا كامل الخضرة نحيتها، parce que كيما قلت لكم منا على يومين ان شاء الله راني رايحة. هذه هي خياتي. واللي درت معكم القهوة اللي قالت لي خطره، اللي قالت لي وحده باللي جربتها وما خرجت ليش بنينه. شوفي انتي كي تفيض الفيضه الاولى، لا فاضت لك الفيضه الاولى تاع القهوة باينة ما غاديش تخرج لك مليحة، كلشي على كلشي على هذيك الرغوه الاولى اللي فاضت لك راحت، سما نقصي لها النار باش ما تفيضلكش وعسيها. هذه هي خياتي. واش نشتو ربحت كي كملت كامل الحوايج ربحت وطبقت الحوايج. وهنايا راح ننصحكم بهذا الكلام بزاف هايلة، خرجت تخرج كامل على الوجه على كل حال، surtout اللي تتوضا على الصلاة كيما تعرفوا، surtout الشتا. كنت خلصتها 85 بصح بزاف هايلة خيات، خلصتها بدراهمي، انا ما ندير اشهار في حياتي، ما درت اشهار، خلصتها بدراهمي. خلاص كملت الحوايج. شوف ديما متبعني خياتي ديما، ولك parce que الاخر تكسر لي، سما عندي غير هذا، معليش ماشي خسارة فيكم. قلت لكم خياتي كملت كامل شغالاتي، غسلت الماعين، فرزت الكوزينة، ستفت هذوك الماعين كيما شفتوهم. ما بغيتش نصور معكم كل حاجة، الفيديو يجي طويل. تاني نقيت هذاك الفريجيدار باش كيما نقولوا كي نروح ما تقعدش في ذيك ريحه الغموليه ولا كش حاجة تغمل، ولا اصلا ما راح تشري والو. بالنسبة للحشا اليوم راح ندير الاخرى اسمها سلاطه خضراء كيما نقولوا، البطاطا وزروديه، نفورهم ومن بعد كي يطيبوا نزيد عليهم بصله، حبه بصله، حبه طوماطيش وشوية زيت، ورانا تاشينا والحمد لله. parce que مانيش ناوية نشري الحوايج ونخليهم من مورايا ويفسدوا خياتي. هذا هو كان الروتين تاع اليوم. تاني حبيت نشكركم، ربي يحفظكم على les commentaires تاعكم الشابين الهايلين، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. دوكا نروح القهوة صاي هي وجدت، نروح نحطها في الترمو تاعها. وتاني اذا كان عجبكم هذا الروتين ما عليكم غير تكتبوا لي في ال commentaire وقولوا لي خياتي واش من روتينات راكو باغيين تشوفوهم المرة الجاية ان شاء الله اذا كتب ربي سبحانه. وما تنسوش البنات ديروا لي abonner في الانستغرام اللي غادي نخليه لكم هنايا تيتوشا. شوفوا تدخلوا في الانستغرام، اغلبية اللي قلت لي تيتوشا ما لقيتكش وكاع، شوفوا كتبوا برك تيتوشا، كتبوا برك تيتوشا هتظهر لكم بلا ما ديروا ديك officiel 02، بلا ما ديروها، تكتبوا برك تيتوشا راها تظهر لكم القناة تاعي. alors ماني نقول لكم غير تهلاو في روحكم، تهلاو في والديكم، تلاقوا ان شاء الله في تحت الخير، مع السلامة.